إذا درسنا اليوم رح نتعلم كيف نفك الاي سي. طبعا الاي سي العادية مش المزفتة. رح ناخد شيء بسيط من مادة الفلاكس اللي هو الشحم، ونصير ندوبها على الاي سي بهالشكل. هلا على بعد تقريبا شي 1 سنتي او نص سنتي رح صير حمي حواليها للاي سي. ممنوع حمي بالنص، لازم حمي حواليها حتى يفوت الهواء من 4 زوايا ويذوب البولات اللي هن تحت. فعمليا بدي اشتغل بهذه الطريقة. بدي اعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. رح اجي هزها من خاصرتها. اذا شفتها عم بتهز فعمليا رح القطها للاي سي وشيلها بمحلها، اسحبها سحب لفوق. رح جرب ما هزهز اللي حواليها كرمال ما طير العناصر اللي موجودين حواليها. بعض البولات ضلوا تحت، بعض البولات ضلوا هون، بعض البولات صاروا ناقصين نص بنص. فعمليا نحن رح نجرب هالبولات كلها ننظفهم، نقشطهم، نمسحهم، ننظفهم، ونرجع نصبهم من اول جديد. مبدئيا نحن نشتغل بهيدي الطريقة. رح نستعمل الشيلد ونستعمل الكاوي راس شطب. رح نستعمل كاوي راس شطب ونسحبهم للقصديرات يلي موجودين هون، بحيث انه بس تحمل كاوي رح صير مشي للكاوي مع الشيلد حتى ما يقبع عندي ولا اجر موجود على البورد، والا بصير البورد للكب. مبدئيا هيدا الشيلد شرب كتير، رح صير قص منه شوي. عفوا. طبعا ما كتير بدي اضغط عليه للشيلد حتى ما يقبع لي الاجرين، بشرط انه يتمسحوا كل القصديرات ويكونوا ملسين 100% لحتى اشتغل فيها بطريقة صحيحة. بعد ما ننظف البورد رح ننظف الاي سي كمان نفس الطريقة. ممكن الاي سي تصير تزحزح، بدي اضطر القطها وننظف لها اجريها بشكل كامل. لمعوا كل الاجرين. هلا مبدئيا رح استعمل شوي تنر لنظف الفلكس يلي كان موجود على البورد، بحيث كل الاجرين يكونوا مبينين على البورد. ونفس الشيء لازم استعمل الفلكس على الاي سي بحيث كل الاجرين يكونوا مبينين. اوكي. مبدئيا صار عندي نضيف هون وهون. رح اجيب شوية تلزيق ورق شقفة صغيرة، طبعا اكبر من الاي سي بشوي. رح لزق الاي سي بالعكس اجريها لفوق. رح اعرف الماتريكس تبعولها اي وحده الاجر تبعولها حسب ما بين معي. هيدا الاجرين تبعولها 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. فعمليا 6 ب6 في عندي اقرب شيء هيدا هو. فعمليا هيدا الماتريكس لهيدا الاجر لهيدا الاي سي. رح جرب سقط الاي سي بحيث لانه ما في عندي قالب لها تسنطرها بالنص، فانا بنظريا رح اتفرج على الاجرين تبعولها بحيث يبينوا معي كل الاجرين من وراء الماتريكس اذا في حال كنت عم سقطهم بهذا الشكل. تقريبا صاروا كلهم جاهزين. ثبتها، بضلني كابس ايدي عليها لحتى تتلزق. بصير بشتغل فيها بهذا الشكل حتى ما تتزحزح. هلا اذا جيت اطلعت على الاجرين جوا رح اكتشف انه كل الاجرين مبينين البولات. اذا بتيجي تطلع جوا على البولات كلهم مبينين، بنات لونهم نقط بيض. بينوا معك؟ بينوا طبعا. نعم. شوفوا اللمعة طبعا.
نشوف على الكاميرا كمان اذا بتزبط معك. الخطوة الثانية اللي حنعملها رح نجيب القصدير المعجون يلي هو قصدير سائل بيقولوا له او قصدير معالج بيقولوا له. رح اخذ كمية منها شوي واجي عبيهم بهالفراغات يلي هن هالبخويش الصغار اللي موجودين هون، مثل كأني عم معجن شي مطرح برغي على الحيط. بس عم يكونش في شي حيط عليه برغي بدنا نضطر ندهنه، فعمليا نحن رح نجرب نعبيهم لهالفراغات بحيث يكونوا كلهم مليانين بهالشكل. بس نخلص مباشرة لازم نسكر القصدير المعجون لأنه بينشف. بيهمني شوي صغيرة انتبه على القصدير ما يكونوا طالعين لبرا، لأنه هودي طالعين لبرا بس يدوبوا ممكن يلزقوا مع الإجرين هونيك. عمليا نحن عبينا الفراغات جوا هالقصدير يلي هن البولات كتير صغار، فأنا بس يدوبوا رح يصيروا كل وحدة منهم بول. بينوا معك؟ بينوا معك؟ فيك تصورها على الكاميرا كمان. رح ثبتها هون لحتى تاخذ معك صورة أكثر أوضح. هلا رح استعمل الكاوي الهواء، وهلا رح استعمل بدل الملقط الرفيع اللي شلت فيها الاي سي رح استعمل الملقط العريض. طبعا الملقط العريض لازم استعملها بطريقه ما حروق ايدي، رح استعملها بهالطريقه، رح اكبس عليها للاي سي وارفع ايدي لفوق كرمال ما يحترقوا اصابعي واقدر لحمهم. هلا لاحظوا كثير منيح كيف رح يذوبوا كل القصديرات ورح يصيروا بولات. انتبهوا قربوا شو تفرجوا كيف. قرب الكاميرا صور. عم حمي عليها 1 2 3 4. انتبهوا كيف دابوا صاروا بولات. 5 6 7 8 9 10. هلا ما رح حرك ايدي طبعا، بدي ضلني مثبت ايدي شوي صغيره. بعتقد هلا مشي الحال. هلا رح اجي اسحب البولات، رح يطلعوا 100% الاجرين. اذا بتجوا بتدسوهم بتفرج عليهم كيف صايرين. طبعا في عندي اجر من الاجرين ما تلحمت عليها جايه، هلا حنحط لها بول. بينت معك؟ دسوهم. ايه الرابعة. دسهم نتفرج عليهم. هلا حاضطر شيل هيدي البول ركبها على هيديك اللي ما تلحمت طبعا. رح جرب خفف الهواء شوي حتى ما تطير. هلا بفضل انه نحط عليها لحسة فليكس حتى ياخذوا محلاتهم 100%. بعتقد هلا 100% زبطت. ما بقى لي الشغل بالماتريكس. رح نظف الفلكس اللي موجود على القصدير اللي على الاي سي.
بعتقد هلا صارت اوريجينال كأنها شيرينا جديدة، فينكم تصوروها، فينكم تتفرجوا عليها، فينكم تدسوها، تشوفوا كيف كلها صارت سحبة واحدة. فيك تتفرج عليها هيك على جنب تشوفهم كلهم صف واحد. اذا بتجي تطلع عليها هيك على شكل ورب، شايف عليها كيف كلها صف واحد. اوكي، هلا في عندي شغله واحده، اذا الاي سي في حال من ميلت ورا مش مبين وين النقطه، اجمالا الاي سيات بالنسبه للنقطه بيكون ميله من الميلات حاطين لي نحاسه، يا اما اكثر من الزوايا الثانيين يا اما بتكون هي لوحدها في عليها نحاس. فحسب ما بين معي تبين معي انه هالنقطة هيدي هي ميلة النقطة الأساسية يلي كنت أنا على البورد. يعني هيدي لازم تركب بهالشكل، بهالشكل هيدي لازم تركب على البورد. رح نرجع نجيب البورد. طيب هلا أنا كيف بعرف إنه الأي سي لازم تركب محلها؟ فيني ركب الأي سي محلها عن طريق الزاوية النحاس اللي حاطينها الشركة هون والزاوية النحاس اللي حاطينها الشركة هون، بحيث جيبها للأي سي على الزاوية. يعني لازم أنا أجيب الزاوية تبعية البورد على الزاوية تبعية الاي سي وركبها لحتى تركب 100% محلها. الزوايا النحاس فينكم تشوفوهم، فيك تقرب الكاميرا لفرجيكم عليها. هاي زاوية وهي زاوية، قربوا تفرجوا عليها بشكل اوضح. بينوا معك؟ اوكي، هلا اللي بده يصير رح جيب الاي سي وحطها على الزوايا بهالشكل هيدا، سنطرة قد ما فيي. هلا مش رح اقدر ركبها 100% محلها، بس الفلكس هي اللي رح تساعدني وتسقطها محلها. رح جرب ما كتير كتر فلكس، رح جرب بذات الوقت كمان ما كتير عرضها لهواء كرمال ما تطير. اول شغله رح اعملها بدي اجرب جهز الكاوي حميها. رح ناخذ شويه فلكس. بدي منكم تنتبهوا شغله وحده، هيدي الاي سي خلينا نعتبرها هيك، فعمليا انا ممنوع ادقرها من فوق من هون. يعني خلينا نعتبر هيدي هي الاي سي، ممنوع ادقرها من الزاويه من هي من هون او من هون، وممنوع ادقرها من فوق ولا ممنوع ادقرها من تحت. لازم ادقرها بخصرتها بالنص تماما بخصرتها. يعني لازم انقرا نقره صغيره هيك بتروح وبترجع، وارجع انقرا نقره صغيره ببطنها من هون بتروح وبترجع، بتكون هي ركبت محلها 100%. اوكي، رح جرب هلا احط عليها نقطه فلكس. بدي اجرب حمي عليها من فوق بعيد كتير بعيد كتير بحيث انه ما يطيرها من فوق. رح بلش 1، ما عم بنزل بالهواء تما تطير. 2 3 4 نزلت شوي 5 6 7 8 رقصت محلها، ركبت محلها. بتفشها نقرة صغيرة من خسرتها. ركبت محلها. طبعا رح جرب انطر شوي صغيرة لحتى تتسقع.